دالت أنا أبيوتي زغير من انتايو زغل واقع خفيلو مسواتو خفيلو دكو سنكيلو أبكم درجة وقت غزبية راجل أتصبينا خلاص أبواتهم تطلنو كان دلو يرت أبواتهم تمام مسمى بقدلي كرتتي لهم كندي يقبو بزيم علامات أبي ولا زسدد لهم زنات علامات محيلهم تحيلهم تعليمهم زموتوا علامات أبسدت كينا من سياسة نبرنا دبلو يا على بنا بيتو جغنايو انكو بيرترا دمسو دهازي بنا بيتو تراي بنا بيتو كا داغيرمو زسوا حايس فرنا نيلم أجرمو مالتي كم ذا قنطاب كم سلي يقولون كم ذا قنطاب فضلوا كم ذا قنطاب بيتوسي أبنا بيتوسي انتاي غير تأثيرو أبنا بيتو انتاي غير تأثير تلك حديث كم منو سلكا يقولون منو سيقولون ولا حد كم ذا غيرهم منو سيقولون تاي غيرهم تأثيرهم تلك منو سلكا يقولون زبير تراجن موصلي حتى زبير ترى تدمر تلك دمبر صمدو تلك صمبر زلل ترى ولا ترجع ترى زلل ولا زبير ترى زلل ترى ولا قالوا حتى زلل جكا زلة جكا تاسعي بجكا إلى المبال بجكا متقع قالوا لا حتى ولا زبير موصلي حتى رئيتو أيه جكا خلاص تتعذر تبلغها قبل غير بلغها سبت تقوتين تبلغها قبل غير أي حسن يمك انتاي خوينو سلم انتاي تقوتيلو سلم انتاي تعاشرو قبونو انتايو أي حسن زبير أي حسن تعالى زي الصبح على طريق بلغ زبير صار نصنعه زي الصبح على زي الصبح على قالوا أنا حسب لهم زي الصبح على طريق بلغ إذا كله زبير ترى صنيته زي سايد وشل ولا سنة ولا مد ولا طفاء ولا خليت كاتشيت ولا تحارب ولا تجوزه قدام يكون الرجال سو خلاص ينبر شو ما انت ساعات يدك سيلكم ملو احنا يملو الله شو ما انت ساعات دك من الذي تزاروا يلا من الذي تحته يلا ودي تقبل لنا جنزب يلا كنترول يلا بيروت راي كرم و guys saya akan gagana hezber try gagana ana warukum saya wala حد gagana hezber try نحن بدلنا hezber ده حتى تكبر ساس من حتتو من حتتو اذا زبرنا اذا تعملقنا دبلو سوات كيدلو فطدو الزغل من سي قبل بيع طفيو الزغل من سي طفيو إذا صبرنا تقبلون قالوا أنا حنتل
مالو الهاجر من بدلنا بينكم حزب إرترا بدلنا بيننا أنا حزب إرترا نسأل بدي أن تحزوا بدي أقرر أن تحزوا بدي أسمع لي أنت زربني تكلم كنت حتى يلن بطل العب النبي إرترا من اللي تحته كما على بنا فيك ونيرم تدخون كل نسأل بدي نحاسب ونيرم الحزب إرترا مزراوي إذا ما لا تقرأ تسوي حسب يتكون الحزب إرترا إذا ما لا تقرأ تسوي بنقول أنا جم سدد جم بحر طبعا إذا ما تفضلنا أنا مقدفونا إذا ما لا تقرأ تسوي تسوي كحتى لو يتكون الحزب إرترا تقرأ تزارب كله هذا خوين الشعب بس يلا من اللي بحثت حاجة شغل من الرجال خلاص الصلاة أنا عمشان عمت حاجة شنو الصلاة أنا عمشان عمت حاجة شنو مودة حاجة شنو مأموركو حاجة شنو زمن كوريا دو چاينا دو روسيا دو ايران دو حاجة شبلنا خلاص مشاغلنا كاتت عايقينا يتقاطر انتايب لالو هاي جبل لالو بزعب حاجر كاتزر بايبلو بزعب حاجر كشكر دلو تزر بايبلو انا نترى بلا خلاص ولا بيبلو ديات ولا نزاع خلاص الزبير طبعا نموت سفرتي نغسر بيت نسدت نموت انكو الزبير طبعا خمسة سفرت علامة أفريقيان بجنزبنا يخلصوا إحنا نقول لك راح نشيء كل ما شيء دوي لو سترة هذا ولا حاو إلا جنزب كفر له جنزب سدد لا تفيها سدد ليش يحطونه معها بجنقوها معها دوي لو بجنقوها ورح غير غير دول قالت تفيها واي انت ذا وين كنت فيها هذا ورح غيرك اخي لا دور ابلغه احنا رغينا بالله شكر احنا رغينا بالله شكر معنا يقولوا الله بيرضى وين معنا يقولوا الله صدرنا قومي شكر مصلي حتى بالنسبة لك مصلي حتى بالنسبة لك ليه صغور النقر حطه طينا نخون دلنا طينا نخون على الزهد
كبيدن بالشيء البحر إن تصدقوا أي حد أي غول أبغى لنا طريق لك هو أنا نقرقله يكره ذلك قدر والله جرالوچا سدستኛ بس راح تاريخ دبانوسي راح تاريخ دبانوسي يقول له سنين سؤاله ما يرى انت ما يسمع كون الكاستبري حجد مثلا ابشر يتفنكسي انا كان بدي كون ነገር زرل يلو إسياس كون إجازة تقبل الله يدا يدعو مثلا نقريه سلاة نعمة سلاة كارتاسيلو قد حساوشيو يوم خمسة مريم جرالينا ما تقبل ما بسر نيكا والناس حاسم من دحر خمسة تقول تقولون كمسي وديكم وما لا تنجي وتشوكنا جم سبب نحن كنا نتكسر عندنا بعلهم ما بيحتاجوا يجربوا للإجازة وتناو في حساب أو شيء يقولون أنا ما مرحيه وخونه تحاول فإذا ما أكثر في التاريخ بيادو مالك اليوم نذكر وكيوم كباب شعبي بيسسن ولو نتيو مجلسهم تلوروا تقبلوا تغير لازم تمدوروا على سلام سلام نعرف ولا لنا وخرجوا وقلنا ورا اللي أخذ سراويتات ولا لنا سواء حمشة سنة اليوم دقوا وسعري توهلوا وتمكينات كويو ترى الستاف نتمكينات يوسعوا نمحن داو بس كانوا ذول حوالي عند خطاطو البعض شينا ترى الستاف نلقوا بعد راس حد اللو لما لا عندنا لا حد كمان محداتو هذا نفهم صنيعهم يوم نقدر رجال وسعد اللو سلي أغنيتهم أركاناتنا يلو لا تجي اسمع الصوت كبر ولا يدخل راح تاريخ دبانوسي يقول له سنين سؤالهم No qualifications? No problem.
يقولوا سنة كيف كندو نشر بروخن دلوس كفر أخذ بلا تعب عندي بحسب سؤال صحافة اللي قالت بزعب أحس أغنى قلت زارة تخوينا نقدفهم ومغتال سبسي بمريف كنون سماي كنون لك أجبني كفو جبني اسمه راويتي مجلس منقفه أنا زمان بسمي نسب مريضة كي تفلت قاعة يوتي مستك إتنبري كتبن هم كمين يوهن الدواء كمين أبدا من زفي بنانك وامد هاي ولا بعثني نسب سميمك كابنا عين الصعين اللي تحاسب معي شو بس كم نوع ما سنبر أبلا براتورس نعمل رضا من مراكز برلي أبلا براتورس كفا بلا ناكل سالكا بعد أخذني جرموك وقت نبي تعامل استفادت كم يتعقد أدخلتي أدب كلامي أجي أبرز تحفش أو البرامات سب صعوبة على أحد من جهة جهان بتوجد بس نشتغل كم تستمع بس لا إذا كم تجوه قليل جلزم صوت إذا تزارب بس أنا بلا نفسه مهرت أحد مثل تفلت أحد مثل حنتي كوني إذا ما يتحسب نورمال أبغى في مثل عشان كويس بدك تسافر كمان ما هنيك ليش حنسوي بقى عم عارفة حنجيب فيني رقم صدر بيت عشان أقوم بروي كأنه بس بعد بيت أدخل زي مردا زدنا ورا ما بريساي بربرنا ينوم كم ساعة بريساي تنرميرو وانا نقول لهم تمر نعقد عم بقول زي شفت من تايم أنا بيجن إذا نقول فيه ترى والدي إذا نقول فيه أحسب سب كمان فيه بقى يتحدث بقى كم راح عينت مثل عمنا إذا كان سيو جاي الدنيا ورك زمان كم possibility كم تقول ولا مثل نعم لغني تسرح سب وكأن سب ولا زي تحفر نحرق ولا ثلاثي بس possibility نفسها ولا في تقول آيفون ولا مش ناي كده عمتها تموت نكتب ولا تموت مش عارفين ولا الرينا تقرر نحط الضرر نسيو بكيف تحوان رجال في خمس ممرو Sending money to Pakistan, here's the easiest way to do it with نتياتلك شفتها تاتفت وحدت نهزبنا حسيرة نعها زغبرت معين سدس سقوقا نعها بسلطان زحفرت نمن اسي ارترا أبعر ذات حدا رئيسا غي قدر حمد فركلت تناقضة تريفا مورات قتلت إسكي تسأل عسار بعدن قنبت حسار النكران هزبنا زركبت مراح حيمانت بابا زعسرت جرانا تقدر عسنا السعو الموني أكل ثمانية بصحو كنا نفتركم عدمة النوعو وما زي ترف الفتار فرحو إذن فليتكم من سينبعو إذن هادمو ناب عدم تضربحو حفاش بطميو جماعة مصحو إلا يوم بيوت قدانا لي فتنا يلا تباقوا تعطي من تبقي هيا نجري نستخسر على وسطي no A-levels? عقالي سرتنا زبزلو تاريخي مالتي اوينا نسرت ابسرت زسورنا نسدت نهلو خا مالتي زولدو حدر قبل سلطان كاس هاجر كانت دلو يخون اذا علف ولدو اجابو غير ودي ገና ታሪክ ከስፍር ይፍትን ሕቂቅ ትውሉና አለሁ እጃምና መንስያት ተዘምول حدشت ወለዶ እንታይ وحقي بتبعات كنزتي
كنسرح كنعمم هوانو حجي ناولكو يغني لي دقيم كان قوحة كوسنا قوعز بتاعنا سرتنا Tigray tradition, culture, مزمور 104 نفسي ولد عدهم أهل كذا حي عدهم أهل كذا أساسي لما تحفزي خلي زناب قبل متنفسي سنت عبتاسي مستمسي عبدي ودر لاند الاسفلتي أسي لما تحفزي ونبعي نجد سرر حري لا تاجتا تهيز مستري أسالي بعسي وفري شاي تغري مستري لا تاجتا تهيز سرر أسالي بعسي وفري هم يعلى نفاس كبابنا عليه هاجر كسر حين خلي لهم سلزة أمنو قدامي نقر عليه هواني ترديهن محبراو سرتنا يتعالي ثاونت بيتو برواجي سريع قول زقل بيزولو إذا عدو غالا زبهال كبابي بقدامي ونا في تيك توك تبقى جيرنا قليسنا هنيرنا سلسة ورلا تتهلوا ومراوغوز ما يجعدا إذي عيلا قول زبهال خبابي تتهلوا أو بذيكا تعالي ثاونت ناي بارنت كسيلو ناي بارنت بهللو باريان جيلان بهللو أفتوردتا إذا شكر إذا سلزولو حجي تاي هونالو مالت ترديهن من إرثرا خلصولهم يوم بحسو حجي ويكا إرثرا فعاليتنت كتطافى إرثرا بدمنت انتا كتكون كنقواصر تدرينيا شي بدم كنقواصر ندا خستو دبهالو ندا خستو دبهالينا منتا كنا عبدل مقوصار بدم قوصيرنا انتا هنكون بوليتيكا خنسر زعبازي تطولي عم زارو مالت كي حفول زاكولا تيك توك كرا يومها بقى يا حج الشرايح من كلنا فرت من حجي أوراج الشرايح من كلنا فترولو بزولو بحتر زويلة حادثنا علي تاوي حساب مأماني كالايكا بقى زولو ناينو وحن غدي ناي باريا نجيلا مكوينكا بقى أبتقرينيا شي أبكال خلابيتات يلي بقى زولو ما شرايش شغات خليها زي من فريها اوكي تفولتها من فراسي باريا دبحلالو أنا كحيني أو كحين باريا دبحليل أظن لو زلنا خباب بالله بحكي ناي باريا نجيلان عدسات الله بفلا إذا بندت تبهل ترديهن بفلا إذا بندت تبهل ناي ما يجعلون توصلوا له أو ناي باريا نجيلان أجازا سالو حجي سوس فطرو نتاي يجوكوا وافطنوا له نتاي إرترا عليه هذا الكسر راح يخلي يولاش زاري كانوا ديسمبر 2 ليلا كان متاچو أوردو حبيب عبد الشيخ هذا بخوينا حضر زدرتي قرب حبيبي زي تجرب قديرة وبي جزاتو بنجو مرب مسفح What's your credit score? أرسنال دحر عسران كل سنة عنت ورق زمان إذا بجري واللهم تقراويتي يا أنا دما تقراوي إنكو عن مبلتاتن حمشن سنبلاوي ناسنا إرترا وقعد حكم كنمل الفتو ياو هزب إرتران هزب تقراين أبنوي عمتات أبز قبر فتحوا قالسي فتح على جزء ويدي ما استرى على جزء هزبيو حجي دما كم تلمت
صمدنا الجام كنقوللو بتحتنا يلابو أنا دما أب شعبيان أب تقراوين زجبر دالو ناي صمدو دما زحفتنا تلو نقرلو زبلو نقر تقراين إرسان حدا إنا كلنا حدا جم أخواتنا نحن يخموني صمدنا نقدمي تقراي تعود إرسان تعال السلام عليكم أنا ثلاثكم صمدنا نقدمي السلام عليكم ስለዚህ ከም ቀደምና ቃልስና ከም ቀደምና ደከመ ሶምዶ ነቅድሚ ደከመ እዛ ብዳይሬክተሪ ዋለኹም ትግራወይቲ እያ ማ ትግራዋይ ያ ሰላም
قلت هو خيدلني يسوي معنا لناصرنا 5 عامات وشيت محضره صحت 5 عامات كنت يتودد عن 4 و10 عامات تتعبره تشري كما قالوا تنقوموا لو صحينا مسكوا نوفلنا نفرغ لنا نتبع لنا سوسي أسفرعي نحب فرح زي فرعي سوي على فترة إذا فوق الفريق تدشر كذا لا تحكي خيرا بعد انتهت تبجوك تسعير المسلخ جفان كندي Arna,